لا لا، مستحيل تكون كرشي هذه. لا لا لا، هذا وين دخلنا؟ اي 8:15. مستحيل تكون كرشي جات 8:15. لا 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 لا، انا كرشك انت قلت نسينيالي لك باش تفهم روحك. هاك غابني يا ولد عمي، ها وقتلني الشر. بصح هذا وين دخلنا؟ عندنا ربع ساعة ملي دخلنا، والفطور تاع الصباح وين راه؟ حتى تواليت مازلت ما دخلت، تسمى الفطور مازال في كرشي. وين راه الفطور اللي راك تهضر عليه؟ الطفل الصغير ما يشبعوش. شوف انا ربي سال عليك، يا اما تشوف كش ما ترمي عليا ماكله، ولا شوف كيفاه تفوتها من 12 بالشهر. ربي سال عليك. انا ما فهمتش درك، عندي كرش كيما الناس ولا عندي حيه في كرشي؟ الله اعلم. الناس تبدا تجوع على 11، 11:30، 12:15، انا كرشي بعد ربع ساعة قرايه جات. والله في خاطري قباله كسكروت شوا وشوي محاجب، منها بلا بيتزا، قرعه كوكا.